الغزالات ديالي، السلام عليكم. ça va؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم على خير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيده، وانتم كتشاهدوا معايا هاد la vidéo هادي ديال اليوم اللي موجهة بالخصوص للامهات اللي عندهم des bébés صغيورين وكيبغيو ياخذوا ليهم رويحات اللي يكونوا بكمية كبيرة ويكونوا رخاص في الثمن. فهاد الرويحه هادي اللي بغيت نشارك معكم اليوم، كيف كتشوفوا هنايا فيها 750 ml، donc كتجينا بكمية اللي هي وفيرة والثمن ديالها جد جد مناسب. فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا على الثمن ديالها وتعرفوا ايضا على فين تلقاوها الا بغيتوا تاخذوا بحالها. alors البنات، هاد الرويحه كيف قلت لكم فيها 750 ml، كتجي بكمية اللي كبيرة غتضرب معكم واحد المدة طويله، بعكس بعض الروايح ديال les bébés اللي كنلقاوهم بكمية صغيرة والثمن ديالهم طالع. فاحنا غنعطيو على سبيل المثال غير جونسون اللي فيها 100 ml ودايره 20 درهم، يلاه كتبداوها كتسالي وماشي حتى كترش. فراكم عارفين القرعة ديال جونسون غير كتحلو كتخويو منها، ف des fois كيتخوى لكم منها بزاف، ce qui fait دغيا كتسالي، ما كدوش معكم حتى 4 ايام 5 ايام كتسالي. surtout الناس اللي مبليين انهم يبقاو يديروا الرويحه هكا les bébés ديالهم à chaque fois، فراها دغيا دغيا كتسالي. بعكس هاد الرويحه هادي اللي فيها 750 ml كيف قلنا، والثمن ديالها ما فايتش 35 درهم فقط، فالكميه ديالها مضاعفه على الكمية ديال جونسون ب7 المرات اونس. هذيك فيها 100 ml ب 20 درهم، وهذه فيها 750 ml يعني 7 المرات ونص، ودايره 35 درهم فقط. داكشي علاش قلت لكم راه الثمن ديالها جد جد مناسب. وبالنسبة للبنات فين تلقاوها؟ غادي تلقاوها عند المحلات اللي كيبيعوا les produits اللي كيدخلوا من الشمال. وكيف كنعرفوا les produits اللي كيدخلوا من الشمال راه الاغلبية ديالهم كتكون l'origine ديالهم هي l'Espagne. كيف كنشوفوا هنايا راه هذه نيس مكتوبة فيها Agua de Colonia، داخله من l'Espagne، كيدخلوا via سبته. فكتلقاو هاد les produits في الفنيدق، في المضياق، المهم في المدن اللي كيكونوا في شمال المغرب، ومن تما راه كيتوزعوا حتى على المدن الاخرين. حنا في كازا هاد les produits اللي كيدخلوا من الشمال كنلقاوهم في واحد البليصه في كراج علال. فالبنات اللي في كازا راه الا بغاو ياخذوها غيلقاوها في كراج علال. البنات اللي في المدن الاخرين غيسولوا على البلاصة اللي فيها les produits اللي كيتباعوا اللي كيجيو من الشمال، واكيد كل وحده راه غتكون عارفه المدينة ديالها فين كيتباع هذا الشيء، فراه اكيد غتلقاوها تما. كاينه اللي هكا في ال bouchon ديالها صفر والكتبه هكا بالصفر، وكاينه اللي je pense بداك ال bleu clair بحال الشويبي. فاكيد الريحة راه غتكون كتختلف على حسب اللون ديال القرعة. انا كناخذ هاد الصفرة كتعجبني، mais نتوما فاش تكونوا sur place راه غادي تشموا bien sûr وغتاخذوا اللي ارتحيتوا فيها. سميتها Petit Chéri، وكنظن كاينين حتى اسماء اخرى وتا هما بهذا الحجم وبهذا الثمن تقريبا، كتلقاو 35 درهم، كتلقاو 40 درهم في هذا الحدود، وكتضرب معكم مده طويلة. بالنسبة les mamans اللي كيبغيو يبقاو يريحوا les bébés ديالهم à chaque fois، كل مرة كتبقى ترش كترش، فهذه راه غتضرب معكم مده اللي هي طويلة. انا ما نكرش البنات، كتعجبني جونسون، كتعجبني ديك الشويبيه ديالها اللي مكتوبة فيها نسيم البحر، الا بغيتو حتى نتوما تاخذوها، زوينة الرويحه ديالها. فبحكم انني غير كنبداها كتسالي، فوليت كنخليها حتى كنكون خارجه عاد كنديرها لبنتي، قليل فين كنديرها لها في الدار. وهذه كنبقى ندير لها منها في الدار، لان راكم عارفين les bébés الصغيورين كنبغيو هكا نبقاو نشمو فيهم رويحه زوينة، كنبغيو كل مرة نديرو لهم رويحه. فهذه غادي هاد الرويحات هادو غادي يهنيوكم، que ce soit هادي ولا لون اخر ديالها ولا شي حاجة اللي قريبه ليها بحال هكا، الا لقيتوهم فغادي نهنيوكم. الا كنتو حتى نتوما كتبقاو كل مرة كتديروا الرويحه للوليدات. voilà البنات، كيف قلت لكم الثمن 35 درهم، الكمية 750 ml، تلقاوها عند الناس اللي كيبيعوا les produits ديال الشمال. هادشي اللي كاين، كنتمنى نكون فتكم. وإلا عجبتكم la vidéo ما تنسونيش من les likes باش نزيد نشارك معاكم حويجات اخرين في المستقبل اللي يقدروا حتى نتوما ينفعوكم، او لا وصفات اخرى ان شاء الله. Voilà البنات، كانت هذه هي la vidéo ديال اليوم. الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.